شنو سالفتك ويا البيتزا؟ ها؟ شنو سالفتك ويا البيتزا؟ ويا البيتزا؟ هاي بس بعد المباراة. اكو واحد يلتزم ورياضي وهاي بالاخير يخربطها ببيتزا؟ لا، البيتزا بس بعد المباراة، كابتن ايوب يقول. وتعزم الكل عليها؟ يعني هاي مرات من توقع براسي او مع اكو عقوبة مثلا مالية فنفضها ببيتزا. زين، معقولة تكون طالب ومثقف وتؤمن لهالدرجة بالحسد والعين؟ شو يصير وياك؟ قبل ذبها براس الحسد وحسدوني وعين. ماكو ايش حكي. انا ايش سمعت؟ لا مستحيل. انا سمعت حتى من يكسروك تقول عين. لا انا ما ذبها، هو الحسد موجود والعين موجودة، بس كله اختيار رب العالمين.